لەگەڵ کاگمەریوان ئەم سێ بەڕێزە دکتۆر عەلی پسپۆڕە لە زانستی کۆمەڵناسی سیاسی شارەزاییەکی تەواوی هەیە و کاکسیروانیش ئەندامی کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی عێراق دەورەی پێشووتر بووە. کاگمەریوانیش بەرپرسی هەڵبژاردنەکانی سلێمانی پارتی دیموکراتی کوردستانە کە هەرسێکیان لە بواری هەڵبژاردنەکانە متابع و شارەزاییەکی باشیان هەیە. خۆشتان نەزانن ئەم فترێ ئێمە بەرەو یەکێ لە حەدەسەهەرە گرنگەکان کە ڕەنگە مستەقبەلی عێراق بە شێوەیەک لە شێوەکان بەرەو گۆڕانکاریە ببە. ئێتر ئایا ئەو گۆڕانکاریە ئێمە ئومێدمان هەیە گۆڕانکاریەکی ئیجابی بێ و ئەگەر نەوعێکی تر دەرچێت ئەوە ڕۆکی ڕووداوەکان دیاریەکە. بۆیە هەتا قسە بکەین لەسەری هەتا ڕوونکردنەوە و شرۆڤەکاری زیاترمان هەبێ لەسەری ئێمە ئەتوانین ڕۆڵێکی ئیجابیانە یا نەتیجەیەکی ئیجابیانە بۆ ئەم پرۆسەی هەڵبژاردنە بەدی بهێنین. ئێستا ئێمە بواری بڵێن سێ بەڕێز بەشداری ئەکا. یەکەم بەڕێز کە بەشداری ئەکات کاک دکتۆر عەلیە ماوەی چارەکێکی ئەینێ، دواتریش مەجال بە ئێوە ئەدەین بۆی پرسیار و بەشدارەکانتان هەبێ. بەسپاسەوە ئێستا تفضل دكتور علي. هسه الوقت وقتك 20 دقيقة، إذا حبيت أقل من 20 دقيقة تخلصها نكون ممنونين لك. السلام عليكم جميعا. أتمنى أنه معظم الأخوة الموجودين يجيدوا العربية، يعني آخذ راحتي باللغة. طبعا المجتمع العراقي الحديث عنه كالحديث عن الأسطورة، مش قد ما تضيف، مش قد ما تحذف، مش قد ما تعدل يستمر الحديث. كما معروف مجتمع عريق عمره آلاف السنين ومرت عليه آلاف التجارب بخيرها وشرها، لذلك من الطبيعي أن يكون هكذا مجتمع متنوع متعدد الثقافات عريق، لابد أن يكون الحديث عنه شامل. بس احنا يهمنا في هذه الندوة أو هذا اللقاء أن نتحدث عن المجتمع العراقي في جوانب ثلاث أو عناوين ثلاث لها علاقة بالموضوع المطروح وهو موضوع الانتخابات. أولا المجتمع العراقي وتحولات الدولة على الأقل في تاريخه الحديث، يعني من عام 1921 حتى الآن. اثنين المجتمع العراقي والحرية، كيف دخلت عليه الحرية وكيف مارسها. بعد ذلك النقطة الثالثة المجتمع العراقي والانتخابات، ماذا فعلت الانتخابات على بنية المجتمع العراقي، على العقل العراقي والوعي العراقي. طبعا بصرف النظر عن تفاوت هنا وهناك ما بين المناطق، لكن الديمقراطية شملت العراق ككل، والحرية كذلك شملت العراق. طبعا الدولة بمفهومها تتكون من 4 أركان: حضن ونبع وظل وإرادة. حضن يعني قطعة أرض، نبع يعني مصدر للعيش، والظل التي هي السلطة التي تحافظ على سيادة الدولة وتمارس سيادتها على بقعة أرضها. والإرادة هي إرادة السكان في انتخاب من يمثلهم لفترة محدودة وحسب ما ينص الدستور. هذه واحدة من الأركان الأساسية اللي هي إرادة الناس، لأنه لا شرعية بدون الناس. حتى الدكتاتوريات تقول باسم الشعب بصرف النظر من هو هذا الشعب. الدولة بالعراق من عام 1921 لل 2003 كانت تتمثل بالسلطة فقط، بمعنى الشعب منفصل موجود كرعاية ليس لهم حقوق إنما عليهم واجبات فقط، والأرض
وخيرات الأرض منتهكة بواسطة السلطة، هي التي تحدد كيف توزع وكيف تمنع وكيف تهجر وكيف تخوض الحروب. لذلك المجتمع عبارة عن مجاميع، مجموعة مقربة من السلطة وهذه تنعم بالخيرات وأيضا تبقى خائفة أن تنقلب عليها السلطة، ومجموعات خارج السلطة بتصادم معها أو ساكت، هاي نسميها الأكثرية الصالحة. هكذا كان المجتمع العراقي لغاية 2003، دكتاتورية تتوالى مع دكتاتورية. طبعا هذا جعل المجتمع خارج مفهوم الدولة وخارج مفهوم الحرية وخارج مفهوم السياسة، لأنه الحرية عادة تتطور بالحراك المجتمعي. حينما يكون المجتمع مسؤولا عن اختيار من يمثله، عن اختيار من يتبوأ السلطة وله حق محاسبته، هنا يحدث الامتزاج ما بين السلطة وما بين المجتمع بالإرادة الحرة اللي يمثلها دستور اختارها المجتمع برضا. لكن عندما تنفقد هذه الحلقة وتنكسر، لا يعود المجتمع ممثلا بالسلطة ولا تعود السلطة مهتمة بالمجتمع، لأنه بالنتيجة تصدر أوامر وتطاع هكذا. لذلك لم نعرف الحرية في تاريخنا الحديث، ولم نعرف الفكر السياسي، بحيث التاريخ العراقي الحديث نشأ على 3 إشكاليات: سلطة دون دولة، سياسة دون فكر سياسي، وماض دون تاريخ. احنا احيانا كثير من المثقفين او كل مثقفين يحتفظ ما جرى من احداث هو تاريخ. لا، ما جرى من الاحداث هو ماضي. كي يتحول الى تاريخ يفترض ان يدخل منهجية التاريخ اللي واجبها ان تجيب عن اسئلة 3: ماذا حدث؟ كيف حدث؟ لماذا حدث؟ وهذه كلها يجب ان تفسر بعقلية وبموضوعية تبتعد عن العنصريات، تبتعد عن الطائفيات، تبتعد عن التعصب، لأنه التعصب يفسد العلم. فإحنا دائما ما نسميه تاريخا كتبناه بإطار أيديولوجي، يا إما قومي يا إما ديني يا إما أيديولوجي. فبالتالي أفسدنا تاريخنا وأصبحنا نتعامل مع الماضي كأنه تاريخ. طيب، هذه عشناها الفترة على امتداد ما يقرب من 80 سنة، من 1920 حتى 2000. بعد ذلك ماذا حدث؟ حدث أنه التحول عندنا جاء استئصاليا عنيفا، ولم يأتي من حراك المجتمع ومن تطور المجتمع ذاته. فبالتالي في هذه الحالة ارتبكنا في ممارسة الحرية، وارتبكنا في فهم الديمقراطية، وبنفس الوقت تصورنا أنه نحن انتقلنا من الدولة الكابوسية، الدولة التي تأخذ كل شيء ولا تعطي شيء إلا ما تحن عليه على المواطن. تتذكروا كلكم كيف كانت حياتنا طوال عصور الدكتاتورية، إلى الدولة الرومانسية. احنا الإعلام صور لنا بأنه هذه الدولة ما دام الدكتاتورية سقطت ووجد دولة ديمقراطية، فمعنى ذلك أنه هذه الدولة مطالبة بتأمين كل شيء، بتأمين التعليم من الابتدائي حتى الدراسات العليا، مو بس الجامعة. مطالبة بالوظيفة، يجب أن تؤمن الوظيفة، مطالبة بالسكن، مطالبة بالراتب. والبعض طرح أنه العراقي ما دام بلد غني، واحد من أغنى البلدان في العالم، فلازم العراقي قاعد في البيت ويجي راتبه. طبعا هذا تصور مو بس خطأ لمفهوم الدولة، تصور كارثي، لأنه ليس هناك من دولة واجبها
أن تؤمن وظيفة لكل مواطن. هذا كمن يريد أن يقطف ثمارا من شجرة تحترق، يريد يقطف ثمار منه. احنا عندنا 85 جامعة يتخرج منها سنويا حوالي 300,000، والعراق بكل إشكالياته ليس له مورد عمليا الآن، ليس له مورد سوى النفط. فكيف يستطيع تأمين وظائف لكل خريج؟ وأكثر الدول غنى، يعني أمريكا اللي مواردها السنوية 22 تريليون، عندها 43 مليون ما بين خط الفقر وتحت خط الفقر ومشرد. هذه إحصاءات رسمية من الأمريكان نفسهم. فكيف بالعراق؟ لذلك الديمقراطية سمحت لنا بالحرية، بحيث الآن احنا يمكن الدولة الوحيدة، طبعا هذا مو مدح لأحد بقدر ما هو واقع، يعني يروح براق صالح للموصل يسبوا بالوجه، يروح رئيس الوزراء للكرادة يسبوا بالوجه. هذه ما صارت في تاريخ العراق، ولم يحدث أيضا في تاريخ العراق أن يتم التبادل السلمي للسلطة بواسطة صناديق الاقتراع، بحيث لا شرعية لأحد سوى عبر صناديق الاقتراع. هذه لأول مرة تحدث في تاريخ العراق، لم يحدث بتاريخ العراق منذ سومر حتى اليوم أن كان هناك تبادل سلمي. هاي واحدة من حسنات الديمقراطية، في حراك مجتمعي يفرز مفاهيم، لكن بنفس الوقت الكثير من الوعي العراقي بالغ في الديمقراطية أو ارتبك حول الديمقراطية أو فهم مفهوم الدولة، صار عنده يعني كما قلنا أو كما سميناها الدولة الرومانسية، اللي هي ما موجودة حتى في جمهورية أفلاطون. لا توجد مثل هكذا دولة تؤمن كل شيء. الدولة من واجبها أن تساعد، الدولة تدير نشاط المجتمع ولا تعيل المجتمع. هذا مفهوم الدولة عبر التاريخ، مو الدولة الحالية ولا الدولة الحديثة اللي هي دولة الرفاه والعقد الاجتماعي الآن تعاني أزمة. وبدأ علماء الاجتماع وعلماء السياسة في الغرب اللي وصلت فيه الدولة إلى ذروتها يطرحون ماذا بعد دولة الرفاه والعقد الاجتماعي. احنا ما دخلنا دولة الرفاه الآن. وسيلتنا الوحيدة لاكتساب مشروعية السلطة هي الانتخابات. ومن المفارقات في العراق طبعا عندما دخل داعش في 10 حزيران 2014، يومها كتبت مقال ما زال حيا، يعني ان هناك 3 قضايا ستتحكم بالعراق: لا انهيار للديمقراطية، ولا انتصار للإرهاب، ولا تقسيم العراق. هذه لأنه الوضع في العراق كان يبدو ضعيفا لكنه يمتلك الكثير من مصادر القوة. الآن مهما كانت القوى السياسية رديئة الأداء فاسدة، كل ما نسمعه موجود، لكن بنفس الوقت العملية السياسية بذاتها قوية، بحيث سوينا انتخابات بال 2005 في وقت كان الإرهاب يسيطر على جزء كبير من الأراضي العراقية ويهدد بقطع أصابع من ينتخب، ومع ذلك الناس راحت انتخبت في المواعيد، صوتت على دستور وانتخبت مجلس النواب. بال 2010 أيضا لم تكن أوضاع العراق مستقرة كما هي الآن وحدثت الانتخابات في المواعيد. بال 2014 أيضا حدثت، وبال 2018. الآن كل المؤشرات وحتى ما قبل التأكيدات من القوى السياسية ومن الحكومة ومن الجهات الفاعلة، الانتخابات حاصلة وفي الوقت الذي حدد لها اللي هو 10 تشرين، وليس هناك من قوى لا محلية ولا إقليمية ولا حتى دولية من مصلحتها أن تلغى الانتخابات أو تؤجل أو تعرقل. الكل متفق أنه يجب أن تجري الانتخابات. لذلك أصبح شبه مؤكد أنه الانتخابات حاصلة، إلا إذا حدث لا سمح الله
زلزال أو أوضاع طبيعية فوق الطبيعية يعني لم تكن متوقعة، ساعة لا حول ولا قوة. أما في المسارات الحالية والمؤشرات الحالية بل الأدلة، الانتخابات حاصلة لأنه القوى الدافعة نحو الانتخابات سواء كانت المحلية بكل اتجاه، بكل مكونات الشعب العراقي، بعربه وأكراده بشيعته وسنته، بكل الاتجاهات. ليس هناك أحد يعارض الانتخابات إلا بعض القوى عديمة التأثير لنقول، أو ليس لها تأثير حقيقي، وهذه أيضا تنضم، لأنه الانتخابات بصراحة أول شيء إثبات لحضارية هذه القوى، إيمانها بصناديق الاقتراع، وبنفس الوقت هي أيضا مصالح. يعني الآن ليس هناك من قوة مستعدة أن تكون خارج السلطة. السلطة هي مركز النفوذ، السلطة هي مركز الخير، السلطة هي مركز الحصول على المكاسب. لذلك ليس هناك لا حزب ولا قوة ولا كذا مستعدة أن تكون خارج الانتخاب. شكرا. شكرا دكتور علي.